اكيد 100%. صور لي يا اخ خالد، بس بدي اصلا بدي عندك على التواليت. تفضل عمي فوت. صورتها. هاي عمي كبرت لك الصورة كمان، وماشي على قلب من الفيديو. ايوه. نجيب عشان الشبه والباص.